بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. النهارده إن شاء الله هنتكلم يا جماعة على الشخير، الصوت اللي بيطلع من أنف أثناء النوم ده، وعايزين نفرق بين الشخير المرضي والشخير الطبيعي. الشخير أول ما نعرف إن حد فيه شخير بصوت عالي وهو بينام، فدي في مشكلة في التنفس بينتج عنه هذا الصوت. طيب لازم نفرق بين حاجتين. الشخير ده هل بيتغير بوضع النايم ولا لا؟ يعني مثلا هو نايم على ظهره، ممكن لو ميلته على جنبه الشخير بيروح، تمام؟ او مش على طول، مش موجود على طول. يعني هل هو موجود على طول ولا لما يكون عنده برد بس؟ احيانا مع التهابات الجيوب الانفيه واحتقان والكلام ده بيبقى الشخير في وقت ما هو عيان بس، وده بيفرق جامد في تشخيص العلاج، في تشخيص المرض. لو الشخير في وقت ما هو عيان بس، ده غالبا بيبقى من عنده التهابات ومشاكل في الجيوب الانفيه او التنفس، بيبقى موضوع مؤقت وبيزال بانه بيخف وبيبقى بيرجع تاني بطبيعته في النوم. ولو بيتغير بالوضع ده غالبا اسمها redundant ميوكوزا، او بوضع معين الميوكوزا بيبقى او الغشاء المبطن للجهاز البلعوم والحنجره بيبقى فيه بيحصل انها بتتكوم على بعضها وتعمل الصوت ده اثناء وضع معين، وبيتغير بعد كده بتغيير الوضع. برضو ده ما يعتبرش مرض، وده بيبقى طبيعي. لكن بقى الشخير بقى اللي هو بيبقى ناتج عن تضخم اللحمية، وبيبقى احيانا كتير عايز عملية، اللي هو لا اللي موجود على طول وما بيتغيرش بأي وضع، ده بقى بيبقى نتيجة تضخم شديد في اللحمية، وده بيبقى علاجه العملية. فالشخير ليه أسئلة نجاوب عليها بطبيعة الحال. بعد ما نجاوب على الأسئلة دي بنعرف هل هو تضخم في اللحمية اللي هو محتاج عملية ونروح لدكتور الأنف والأذن عايزين نشيلها، ولا هو مجرد redundant ميكوزا، أو مجرد إنه الواحد عيان في الفترة دي وعنده التهابات شديدة في الجيوب الأنفية وعنده صداع في التنفس فبيحصل هذا الصوت. أتمنى للجميع صحة جيدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.